اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يكونوا اموركم بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو اليوم ان شاء الله غادي نصايب واحد البليغات اللي كيجيو رائعين هكا، نديروهم في المنازل ديالنا، نديروهم في المطبخ، يعني في الكوزينه، نديروهم في الكولوار، نديروهم في بيت النعاس، يعني عندهم عده استعمالات. نديروهم في البيوت ديال الاطفال، يحطوا فيهم الستيلاوات ديالهم، سارجور، يعني يحطوا فيهم كارت ميموار، يعني شي حاجه اللي هي صغيورات يخافوا تجيالهم يحطوهم زعما فيهم. بالنسبه للمطبخ يحطوا يعني فيهم البريكات، صفار الكوكوط، شي صريف يعني شاطلينا من التقديه. بالنسبه لبيت النعاس عاودوا كذلك نحطوهم هكا في الماريون، نصايبهم يعني نثبتوهم بالبينيس في الماريو ديالنا، نحطو فيهم خويتمات ديالنا، ساعات، يعني شي حاجه اللي هي كنستعملوها دائما، ويعني وكنخافوا نحطوها في شي بلاصه تجلى لينا، يعني عندهم عده استعمالات. غادي نبداو على بركه الله باش نصاوبوا هاد البليغات هادو. اول حاجه كنحتاجوها اللي هي غادي نحتاجو الدفتر اللي هو هذا، يعني الدفتر عندنا قديم ما كنستعملوش، ديال الدراري هكا يعني قديم، هو هذا يعني مستعمل قديم. كنحتاجو غادي نحتاجو الغلاف، يعني الورق ديالو المقوى، ونحتاجو هذا الغلاف، يعني غنحتاجوهم بجوج. تابعوني باش تشوفوا، تبعوا الفيديو ما تزربوش باش تشوفوا الطريقه كامله. اول حاجه غادي ندير، انا غادي نستعمل الغلاف ديال هذا ديال الدفتر. اول حاجه غادي نديرها، غادي نحيد هاد الاوراق، غادي نخلي غير الغلاف. غادي نحتاجو غير هاد الورق المقوى هادو، غادي نحيدوه، ما غاديش نبغيو كما كتشوفوا. حاولوا ما تشرقوش، نحاولوا نحيدوه غير بشويه صافي. كما كتشوفوا هو هذا. اول حاجه غادي نديرها، غادي نعبر، غادي نجيب واحد البلغه ديالتي صغيره باش نعبر بها. الا كانت متوفره عندكم بلي غعبروا بها، ما كانش عندكم غادي تعبروا بالسنتيم وستيلو. هنايا غادي نجيبوا البلغه ديالتنا، اي بلغه ولا صبيبيط صغير ديال شي دري صغيور، كنجيبوا هكا البلغه ديالتنا كما تشوفوا دايره النمره 24 في هذه، يعني بلغه بالنمره 24. غادي نجيبوها على الطريقه، غادي نحطوها هكا، غادي نجيبو الستيلو ديالنا ولا اي قلم كنسطرو على هذه الطريقه هذه. بالنسبه الى ما عندكمش هاد البلغه هذه، غادي نعبروا بالسنتيم ديالنا. غادي نديروا الطول ديالنا هنايا عندنا 17 ديال الطول كما كتشوفوا 17. عندنا 17 في الطول، وعندنا هنايا في العرض ديالو عندنا 5.5، عندنا هنا 5.5، وعندنا هنايا كنهبطوا شويه لتحت عندنا 6، هنا 6 وهنا 6، وهنايا هنا عندنا 3.5 سنتيم. صافي هنا غادي ندوزو باش غادي نديرو هذه ها اللي كتكون فوق، يعني هذه الفراشه الفوقانيه. نتوما غادي ديروا القياس اللي بغيتو نتوما. هنا عندي 8 سنتيم ديالها، يعني غادي ندير 9 سنتيم. 9 سنتيم اللي كاينه في البلغه. هنا غادي نزيد انا شويه، حيت انا بغيت نديرها كبيره شويه، يعني باش نخشي فيها او ندير فيها الحوايج اللي غادي نبغي.
غادي ندير 11 سنتيم اللي غادي ندير، وغادي نزيد سنتيم باش ديال الخياطه يعني اللي غادي ندخل. يعني عندي 12 سنتيم، غادي ندير 12 طول و 12 عرض. هنا غنجيب المسطره ديالي، اي مسطره عندكم، اي شي حاجه كيما بغات، المهم باش تسطروا بها. الوليدات غيكون عندهم مسطرات تسطروا بهم كما كتشوفوا. غادي ندير هكا، غادي نهبط هنا بسنتيم باش ندير هاد الدوره هذه اللي كتكون هكا. غادي نهبط هنا ب6 سنتيم، هي هذه، ها هي 6 سنتيم، وهنا 6 سنتيم كما كتشوفوا، 6 سنتيم، هنا 6 سنتيم، وهنايا 12، هنا 12. هنايا غادي نجي للوسط، هنايا غادي ندير 6 يعني 12 غنقسمها على جوج تعطيني 6. هنايا غادي نجيب الدوره ديالتي هكا. الا كان عندكم البيركار ديروا به، ما كانش عندكم يعني ديروا غير بشي حاجه دائريه ولا غير بيديكم هكا. وفي هكا على هذا الشكل. حاولوا انكم تقادوا السطر اللي غتقطعوا. هكا دابا غادي ندوز باش نقطعهم. غادي نمشي مع الخط ديالو. صافي هنايا كما كتشوفوا انا قطعت هادو. غنخليو هذا انا غادي يدير لينا يعني غادي يدير لينا بلغه اخرى. يعني هذا الغلاف هذا كيدير لينا بجوج بليغات. الا كنتو باغيين ديروا بغيتو ديروا الكارطون ديروه، غير هو خصكم الابره تكون شويه رقيقه بزاف وطويله باش تقدر تدخل في الكارطون. انا هنايا غادي ندير غير الورق الغلاف ديالي. هنا اختاريت هذا اللون هذا. الا كنتو باغيين ديروا اي لون بغيتوه ديروه. هنايا كما كتشوفوا هذا الصفر ديال الغلاف اللي ديال الورق المقوى اللي قطعنا. انا بغيت ندير الاحمر حيت عجبني اللون ديال الاحمر. كل واحد شنو يختار. بغيتو ديروا الصفر، المهم انا غندير الصفر معكم ماشي مشكل. من بعد ندير الاحمر، ندير الصفر. نشوفوا يعني الجهه اللي نقيه شويه. غادي نجيبوا هذوك اللي قطعنا، غادي نديروا لهم على هذا الشكل. غنجيبوا هذاك غنجيبوا البلاصه اللي فيها الطويه باش كنخشيو الدفتر. هنا غادي نديروا له هذا الشكل هكا يعني باش يغطي لنا داك الدفتر. هنا غادي نسطروا. كما كتشوفوا غادي نجيبوا هادو اللي قطعنا، يعني نشوفوا البلاصه اللي نقيه شويه، يعني ما يكونش مخربقه ما تكونش مخربشه بالستيلو.
اولا مسحوهم الاول. صافي هنايا كما كتشوفوا غادي نخلي سنتيم ديال الخياطه من بيناتهم. نخلي سنتيم هكا، ندير سنتيم هنايا الفوق. نخلي سنتيم هنا. غنجيب المقص غادي نقطع هاد المجسمات ديالي، يعني كنتبع هنا ستيلو. صافي هكا غادي نقطع هاد كما كنقولها السميله ديال البلغه. نخلي غير سنتيم سنيت كنقولها نيت. هانتوما كنخلي سنتيم ما بيناتهم. بهذا الشكل. كما كتشوفوا انا هنايا غادي دابا شنو غادي ندير؟ غادي نجيب هاد غادي نشوف واش متقادين. الا تجيب وحده فوق وحده خصني نقادهم هكا. خصني نشوف الا ما كانش نقادهم، يعني غادي نقادهم هكا. غنشوف الوجه اللي زوين، يعني اللي كيبريي هو اللي غادي نديرو في الواجهه. كما كتشوفوا هذا هو الواجهه. غادي ندير هذا وهذا يعني هكايا، غادي نحط هذا هنايا. حتى بالنسبه لهذا نشوف يعني الوجه اللي كيبريي غادي نديرو الوجه اللي فيه البريو باش يعطينا داك اللمعان والبيئه. صافي هكا. هنا غنجيب الابره والخيط. انا بالنسبه ليا كنت باغيه غادي ندير هذا بالاحمر، لان عندي الابره اللون الاحمر مع الغلف الاحمر باش ما كيبانش يعني الفرق بيناتهم. كما كتشوفوا الاخوات هنايا درت اللون الاحمر. بما ان عندي اللون الاحمر هنايا الصفر قلبت على خيط صفر ما لقيتوش، غادي نخليهم من بعد وغادي نخيطهم حتى هما. غادي نقلب على خيط صفر باش ما يبانش يعني الفرق بيناتهم. صافي هنايا خديت هادو عاودت درت اللون ديالي الاحمر عبرت عليهم كما كتشوفوا هكا. وغادي ندير هذا هكا باش نقلبهم. صافي هكا بالنسبه حتى الفوقانيه حتى هي كنقطع على 1 سنتيم، ما تدخلوش بزاف، ديري سنتيم. صافي هنا غادي ناخذ هذا باش نخيطو. كما كتشوفوا هذا راني خيطتو. كنجيب الفوق هنا الراس كنبقى نطوي هكا، كنطوي وكناخذ الابره والخيط وكنبدا نخيط هكايا عادي. اللي كنخيط يعني شي حاجه كنطوي داك السنتيم وكنخيط.
يمكن لكم ديروا الليساق، يمكن لكم ديروا هذا تلصقوا بهذا البيستولي هكا، يعني ديروا هكايا الليساق وتبداو تلصقوا. انا فضلت ندير الخيط والابره لانه متوفر عند اي واحد، وما غاديش تاكل لكم بزاف ديال ما غاديش تاكل بزاف ديال يعني ديال الطوله. اي لصق عندكم لصقوا به، يعني اللي كتلصقوا به الاوراق كيجي ساهل من الخياطه. غير الخياطه يعني كنثبتوه مزيان، ما كيتحلش مع مده طويله، ما كيتحلش يعني كيصبر وكيكون في متناول الجميع. يعني كل واحد راه عنده الابره والخيط في دارو، ماشي الا ما كانش متوفر عندكم يعني في اللون ماشي مشكل، يعني ما كيبانش ما غاديش يبان يعني واخا ديروا ما غاديش يبان. غير حاولوا انكم ديروا يعني يكون قريب ليه شويه. الا ما كانش ماشي مشكل خيطوا باش لقيتو، لان كنديروا الخياطه من الداخل. هاد الخياطه كتدخل لداخل ما كتبانش. بالنسبه لهاد السميله هذه كتكون خيطانه كنديروها على الحيط يعني ما كتبانش. صافي غادي نستمر هكا، غادي نبقى نخيط كما كتشوفوا، نبقى نخيط حتى نكمل هذا باش ما نطولش عليكم الفيديو. غادي نكمل الخياطه ديالي ونتلاقاو باش نشوفوا كيفاش غنديروا باش نجمعوهم نشكلوا بها. صافي بعد ما خيطت هذا البلغه ديالي صافي على الطريقه هذيك. هنا كنجيب كناخذوا هاد الفوقانيه ديالتنا كنطوي هكايا داك السنتي هو الغلاف ديالو. بعد ما كنطوي هاد الجنيبات هكا كنجيب هاد السميله ديالي كما كتشوفوا كنحطها هكا، يعني الوجه ديالها هكايا، يعني ماشي تحطوها هكا. الا حطيتوها هكا غادي يبان لكم هذا، غادي نحطوها هكا على هاد الشكل هكا. عطيو لوليداتكم يساعدوكم يتلهاو حتى هما يعني. صافي كنبدا نخيط، يعني غادي نجمع هكا الاطراف كاملين غندورهم على هاد البليغه بهذا الشكل هذا. يعني غير باش نشوفوا شي ابره تكون رقيقه، وحاولوا يعني تخيطوا غير بشويه عليكم حتى يعني غديروا البلغه الاولى الجوجه غادي البلغه الاولى الجوجه غادي تولفوا. صافي كنعاودوا نديروا الخيط والابره. البليصه اللي هذا شديتها كنخيطها. الا بغيتو تسهلوا عليكم العمليه وبغيتكم يعني يلصق مزيان ممتاز باش يلصق لكم هذا البلغه مزيان كتستعملوه كيسهل عليكم الاموريه. يعني ضروري نشدو الغلاف مع هذا مع الورق المقوى، ضروري تخيطوهم بجوج بهم ماشي غير الغلاف. الا شفتوه هرب ليكم عاودوا ردوا، يكون الغلاف رطب تيزلق هكا. صافي كنبقى نكمل الخيطه ديالي، يعني كنشد غير داك السنتيم، كنشد سنتيم من السميله وسنتيم من الفوقاني كنبدا نخيط. يعني
كندير واحد 2 ضربات هنا في البلاصه باش ما يتهش. كنثبت هنا الخيط مزيان، كنعاود ندير واحد الضربه اخرى، كنعاود نثبتها صافي. كنخلي الجميع كندير واحد الوحده. من بعد راه غادي نسقو صافي. غادي نكمل انايا الجهه الاخرى، غادي ندور عليها انا بالجهه الاخرى هكا. غادي نخيطها من هاد الجهه هنايا كما درت ليها دابا وغنطلقها صافي. هنايا كما كتشوفوا راني كنخيط لها الخياطه ديالها، خيطتها كتجي على هذا الشكل هكا. كنثبت لها الخياطه مزيان هنايا في هذا الراس باش ما تحلش. صافي هنايا كندير واحد الوحده صافي. انايا صايبها كنحاول نقادو هكا غير ماشي نعيطها ولا هكا نقص باش نعس ديك باش تقاد. غادي ندوزو باش نصايبو الفينيسيون اللي باش غنزينوها. ديروا اي حاجه بغيتو تزينوا بها. انا غادي ندير غير نفس اللون. بنتي راه هزاتها لبساتها كاع صافي. هنا كنجيب واحد الشرائط بحال هكا كنجمعوهم بالابره والخيط باش ما يتحلوش. من بعد غادي نضفروهم. ها هما كنعطيو لشي واحد فوليداتنا كيشد معانا. كنضفرو بحال هكا، نعطيو لشي واحد فوليداتنا يشد معانا. كما كتشوفوا كنديروا الضفيره عاديه وكنزيروها هكا شويه مزيان. كنجيبوا البلغه ديالتنا هكا كنبقاو كنديروا الكولا كنبقاو نلصقو مزيان. صافي غادي نكمل هذا اللصق هذا بالكره كامل وغادي نتلاقاو. كنجيبوا هذا الضفيره ديالتنا كما كتشوفوا كنديروا اللصاق وكندوروا عليه كنديروا هكايا الضفيره ديالتنا صافي. هنايا غادي نلصقوا غادي نكملوا نلصقوا بالبلغه ديالتنا. نحيدوا هادو اللي ما كيتشابهوش اولا اللي ما مضيعينش نحيدوا هذا حتى هو. ضروري من اللصاق
كنثبتو هكا مزيان باش ما يتحلش. صافي هكايا كنثبتوهم مزيان. هنايا غادي ناخذ هذا، انا ندير واحد الشريط هنايا كنجيبو هذا كنديرو هكا، كندير واحد التقطيره هكا، من بعد كنديرو لصق هنايا وكنلصقو هاد هكا على هاد الشكل هذا. صافي هنا غادي نزينوها هنايا يعني نديرو ليها داك كما كنقولوا شوشه. غادي نقطعو واحد الشريط دقيقين واحد. صافي هنا كناخذوا هاد الشريط هكا هنا كناخذ هاد هكا كنلوي عليهم كنلوي عليهم واحد الشريط هكا رقيق. من بعد كنقطع هذا اللي زايد هكا. صافي هنايا كنجي صافي كنثبت بحال هكايا مزيان باش ما يتحلش. كنقادهم يعني باش يجيو متقادين. صافي هذا هو الشكل النهائي ديالنا، هو هذا كما كتشوفوا. نمشيو نديرو هذا شوفوا. صافي هذا هو الشكل ديالنا كما كتشوفوا. هادو راني درتهم هكايا. هذا الا بغيتو ديروا له ديك اللي كتلصق هكا في الثلاجه في الحديده بحال الهرفه. كاينين هادو كما كتشوفوا يعني شكيلات كثارين. بالنسبه لهذه صغيره. صافي هذه اللي صيبنا. صافي نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم هاد البليغات هادو.